قبل شهر اشتريت ارخص تويوتا راف 4 بالنرويج ب 17,000 كرون، يعني ب 1800 دولار. بعد ما رفعت السيارة لقيت المصيبة المخفية بها زنجار ما ينوصف. شلت الحديد المتضرر وجهزتها بالكامل قبل لا افصل لها قطعة جديدة، وبعدها بولشت اللايتات والنتيجة طلعت كأنه جديد. بدلت الجلد الامامية، الربلات الخلفية، ونظفت الصواني بالتورنة. بعد ما خلصت من الشغلات الاساسية زفتت السيارة بالكامل. كل هذا الشيء كملناه بالاسابيع الماضية. بهذا الفيديو كملت الدعمة مالت السيارة، زفتت الكنالات، وجهزت السيارة بالكامل قبل الصبغ، يعني كملت السيارة بالكامل. اتمنى هذا الفيديو يعجبكم، واعطوني رأيكم بعد ما تكمل هل تسوى 9000 دولار؟ لا أقل. يلا اصبروا حمودي، يلا حمودي عافية. وهاي رجعنا للجراج. هسه نبلش بالتويوتا حتى نخلصها. طبعا مثل ما تشوفون هنا دائما اشلع راس الباتري من تلحم باي مكان بالسياره حتى ما تصير لك اي مشكله بالكهربائيات. يلا خلينا نبلش بالسياره ونخلصها على السريع، نحكها ونصفرها ونجلدها. بس قبل لا نبلش حط لنا لايك شير ومتابعه وكومنت حلو، وان شاء الله ما يفوتك اي شيء جديد من هاي السياره والسيارات اللي جايه. اوكي شباب، هسه نبلش هنا نحكها ب 240، واذا اكو شخوط مثلا هي الغميجه نحكين ب 120 حتى نخلص من عندهن، والنوب نرجع عليهن ب 240. بس هنا هاي المنطقه 240 تخلص ماكو اي مشكله، وبعدين نحط لها البلاست برايمر والفيلر تكون جاهزه. وهاي هسه صفرتها ب 120 240، واقدر هم احكها ب 300 بس ما يحتاج لي، راح يجي الفيلر فراح يترس هاي الشغلات كلها اذا كانت شخوط. طبعا هسه ماكو هواي بس ضروري الفيلر على مود هذني نخلص من عندهن. هاي هسه بعد ما هاي صفرت وهاي همينه شوفوا كل الشخوط راحن. فبهاي الطريقه بالبلاستيك احسن بهواي انك تضيع الشخوط من دون ما تحط معجون، لان البلاستيك ويا المعجون ورا الوقت ما راح يتحمل فراح يفقع او ينشلع. بهاي الطريقه راح تكون اصليه 100% ومن دون اي دوخه راس. وهاي همينه كذلك همينه صارت كلش حلوه. وهاي همينه صفرتها بس على الخفيف لان هنا شويه شخوط وهنا تقريبا بس على الصبغ، يعني نقدر نوخرها بالتنر، بس قلت لا اصفرها شويه لان هاي كلها اصلا راح احكها بعد ما نتيبها. طبعا هنا ماكو اي شخوط اي ضربات اي شيء، فهاي بس نصفرها بعدين ب 400. طبعا هذا بس شويه زفت، هسه شويه بالتنر غسله او اخرى. يلا هسه خلينا نحك هاي ب 120 ونوب نتيبها ونحط لها هذا البودي شوت مالت الكنار. وهاي هسه كملت من الحك الخشن. يلا هسه قبل لا اجلدها خلينا ننظف هذا المكان وننفخ الطوز كله من التايرات ومن السياره حتى تكون جاهزه للجلاد. وهاي هسه جلدتها وكملت كل شيء. طبعا هذا كله صفرته بال 400، ومثل ما تشوفون هنا لازم اصفره ب 800، وبعد همينه انعم عمود اصبغها لهنا وهنا شويه بالكلير، والباقي ابولشه راح يصير 100% ويا الصبغ مالها الاصلي. هسه ارشها بالفيلر حتى ينشف، وان شاء الله باكر ارجع انظف الجراج على مود نرشها ونخلص من عندها.
هاي اول شي هسه نرشها بالبلاست برايمر هيك شي. وهاي ضروري هم نرشها بالبلاست برايمر. من تنشف هاي اللمعة يكون جاهز للفيلر. هاي هسه صارت جاهزة، خليها تنشف انه بنحكها ب 400 تكون جاهزة للصبغ. وهاي هسه كمل الاساسي، ان شاء الله باكر نصفره وننظف الجراج لان الوقت تاخر هسه، فما اريد اضغط على روحي ونصبغها وتطلع النتيجة مو حلوة. فان شاء الله باكر الصبح ارجع انظف الجراج ونضبط الامور كلها حتى نصبغها ونكملها. اذا عجبك هذا المحتوى لا تنسانا باللايك والشير والمتابعة والكومنت الحلو حتى ما يفوتك اي شيء جديد من هاي السيارة والسيارات الجاية. صباحا على الخير، اشوفكم باكر. صباح الخير، وهاي رجعنا لكم هسه نصفر هاي. طبعا هاي نسيتها البارحة ما رشيتها بالاساسي، هسه نرشها ونحضرها ومنها لما تنشف هاي نحك هذنيك الباقيات عمود بنكمل الحك كله زائد هذني القطعتين هاي والجهة الثانية همينة، والنوب نصفر هاي على مود نرشها بالبودي شوت وتكون جاهزة همينة للصبغ. وهاي هسه صارت جاهزة، خليها تنشف براحتها. خلينا نحك الشغلات الباقية. طبعا هسه هنا اكو كسرات صايرة من ورا الصبغ، هسه بنصفرهم بال 400 كلها هاي راح تتعدل. وهاي شوفوا هاي العيوب كلها هسه تروح من نحكها. طبعا سويت هيك بس على مود تبين عندكم وشلون راح تصير كل الزينة وتروح بعد ما نحكها بال 400. بس شنو اهم شيء تحكها على هواء ايدك على مود هذني كلهن يروحن. طبعا هاي هسه صارت كلش عدلة وراحن هذني كلهن الاطراف اللي كانت عالية هنا بعد شوية. فتقدر مثلا بعد ما تسوي هذا الشيء هم نرشها قاط ثاني خفيف وحكها مرة ثانية هم راح تصفر ازيد. بس اهم شيء انه ما تظل تحك منه لما يروح الفيلر وانه بترجع على نفس المشكلة. فخلي الفيلر اللي موجود ما دام تعدل شوية رش عليه بعدها من نقاط ثاني راح تطلع النتيجة كلش حلوة. يلا خلي هذا هسه شوية ينشف، خلينا نصفر هذا. شوفوا هسه وخرت الدمعات والشغلات كلها اللي هنا وبعدين ابلش بهاي الجهة. فضروري تحك هاي عدل وبعدين تحك هاي على مود ما تحكها بالنص ومن هنا تطلع البلاستيك مرة ثانية ترجع نفس المشكلة. هسه ننتقل للتاملغ اللي ورا حتى نخلصه ونوب القطع الصغار والكنارات. شوفوا هسه التطرزات مالت الكسرات والشغلات هاي كلها خفت بهواي هسه، بس شوي بس اسمه يعني، بس كل شيء اختفى مو مثل الساعة. هاي هسه بعد ما تنصبغ بالكامل انه بنركب هاي بعد هم ما نصبغها وتنشف تصير كلش حلوة. مو شوفها متيبة من هنا ومصبوغة والشغلات اللي هم مسوينها هسه بالجهة الثانية واللي مسوينها من بهاي الجهة.
وهاي هسه بعد ما جهزت كل شيء انه بنرشها بالبودي شوت. وهاي الغوالي شوف شلون صارت كلش حلوة مثل ما تشوفون. هذا الاستركتور طبعا اول شيء رشيت شوية قوي فصار ناعم، بعدين خليت الهواء قليل قام مثل اللي يتفل عليها التفل فسوى هاي الحركة. هاي صارت كلها زينة. هسه بس ينشف النوب اقدر اصبغ عليه فيصير هذا رصاصه كله. هسه نسوي نفس الشيء بالجهة الثانية وبعدها ننظف شوية ونغسلها عدل، ننظف الجراج وان شاء الله نكون جاهزين للصبغ. وهاي هسه ظلن بس اخر قطعتين حكين وننظفهن ونكون جاهزين. طبعا صارت كل زينة ومرتبة. اذن يلا الحمد لله كملنا من هذا حتى ينشف وبعدين نرجع نحك هاي على السريع بعد الصلاة لما يكون جاهزة ويكون هذا ناشف قبل اروح اصلي. طبعا هنا صار تفاعل ويا الاساس اللي هم صابغينه والفيلر اللي انا صبغته. الفيلر او الاساس اللي هم صابغينه من قبل من النوع الرخيص مثل ما قلت لكم، كل شيء ينشلع من عنده بسهولة، الصبغ الشغلات هاي، فما يتحمل اي شيء اسمه مواد بتنار او هيك شيء. فهذا الصبغ الاساسي والفيلر والشغلات هاي كلهن بيهن تنر لانه مو مائي، فصار تفاعل هنا وحكيته وبخيته من جديد. فهاي الشغلة كلش مزعجة بالمواد الرخيصة. يلا اروح اصلي وارجع. حط لنا لايك ومتابعة فضلا وليس امرا، وان شاء الله نرجع لكم بعد الصلاة. وفقا لترتيبات إيرانية. في الأثناء قال مسؤول في بحرية الحرس الثوري. وهاي رجعنا. يلا خلينا نحك هذني وننظف الجراج. طبعا مثل ما تشوفون الاصلي ما يفقع بسهولة بالتنر، يعني هسه التنر اذا حطه على الاساسي او على هذاك الصبغ اللي هم صابغينه مثلا بسرعة يحترق. فلين هيك دائما يعني واحد يستثمر بشغلات تكون يعني اصلية وزينة احسن ما تتعب روحك بشغلات رخيصة تصبغ وتكمل وتعذبك بالصبغ وتعذبك بالشغل وبعدين ترجع تعيد الشغل من جديد. هاي بس نوخر هذا الزفت همينه منه. وهاي هسه تنظفن. شوف التنر شو يسوي بسرعة يحرق تشوفوه. وهاي هسه همينه انحكت. واهم شيء الاطراف، اهم شيء الاطراف حتى شنو ما ينسهل عندك الكلير كود او الصبغ. وبهاي الطريقة صارت جاهزة نمسحها واصبغها بالفيلر على مود كلها تكون لون واحد ونصبغها تطلع 100% زينة. يلا خلينا نبلش ننظف الجراج من على ما هذني نشفن. وهاي الغوالي هسه كملت كل شيء. طبعا حكيت هاي المنطقة كلها وكملتها. هاي كذلك هذني تيبتهن هنا همين جاهزات صارن. وهاي الجهة همين كملت. صفرت هاي واخرت هذا المساء انا طفرت عليه بالزفت هذا من غسلته ونظفته. هاي الجهة كلها كملت. يلا هسه خلينا نخبط الصبغ ونكمله بعدين ننفخ اخر نفخة وننظف اخر تنظيفة ونبلل القاع ونكون جاهزين للصبغ. وهاي هسه العدة صارت كاملة. طبعا للمتابعين الجدد هاي الوصفة مال الصبغ
وهذني هن اللي راح نستعملهن على مود نطلع اللون مال هاي السيارة. طبعا عندنا 604 اللي هو هذا، ومن بعدها هاي الأرقام، وعندك هنا الوزن مال هذا مخصص به، واللي بعده إذا ما صفر هذا راح النوب يصير 162.9، بس إذا صفره النوب تظل هيك تحط شوية شوية من لمن توصل للنتيجة. فالأفضل إنه نصفره، كل ما نحط شوية نصفره راح تكون الخبطة كلش دقيقة. هسه أول شي نبلش ب 604. طبعا هذا صبغ مائي فلازم هيك تخبطه 153.2 بالضبط اللي مكتوب هنا. هسه نتحول إلى 902، ودائما خلي الصبغ بالنص حتى إذا تغلط أو هيك شي تقدر يعني تسوي لك كلينسة أو هيك شي مثلا تطلع الصبغ بيها. بس إذا تحط مثلا بكل مكان تحط لك شوية راح تخرب على روحك. وهاي هسه اللون صار جاهز. هاي هسه بعد ما كملت الصبغ لميت غراضي هنا، بعدين هم انا اغطيهن بالكيس على مود ما يصير طوز عليهن. هسه اجيب ماي ارش القاع كلها وانظف السيارة تنظيفة سريعة، وبعدها اجهز نفسي ونوب ننظفها هم بعد مرة ثانية وثالثة. هسه بعد ما رشيت القاع، طبعا الماي من ترشه اي طوز بعد ما تنظف او هيك شي ينزل يلزق بالماء، والطوز اللي هم بالقاع اللي كلش ناعم بعد ما حكينا وسوينا همينه راح يلزق ويا الماء. فبهاي الطريقة ما راح يصير اي طوز على الصبغ وتطلع النتيجة كلش حلوة. طبعا اول شي ابلش بس بالهواء، وبعدين هواء وصله، وهاي دائما الوصلة من تنظفها هيك شوية انفخ على القاع على مود يلزق بالماء. طبعا هذا كان شلون سيم ماي بس خاص، هذا يا دوب يسوي يعني يحك، فأي مكان مثلا بيه شوية لمعة ترجع له بهذا، لا يغير عليك شيء ولا هاي، بس يخلي الصبغ أو الأساسي يتشلب. هسه بعد ما خلصت من الهواء هسه تحول هاي وهاي المادة على مود نوخر كل الدسم من القطع اللي راح نصبغها، وبعدها نسوي الخطوة الثالثة هم راح نشوفكم اياها. شوفوا اي دسم ينشال. هسه بعد ما كملت من شغلة الوصل النوب اجي هاي اسمها تاك راج. هاي وصلة تكون لزجة، فأي طوز أي شيء يعني هسه الوساخة اللي مثلا مسحتها أو طاحت شغلات مثلا من الوصلة نفسها هاي راح تشيلها. طبعا هاي هي أهم قطعة عندي لأنه هاي كبيرة فضروري انظفها عدة مرات. هسه ننظف الباقي والنوب نبلش نبخ. وهاي هسه صرت جاهز على الآخر، يلا خلينا نبلش نبخ. طبعا اول رشه دائما اخليها خفيفه على مود يلزق الصبغ، وبعدين اقدر ارشها براحتي.
وهاي كملت من الأساسي. طبعا يطول يلا ينشف لين يضوج مائي، فالرطوبة اللي بالقاع ودرجة الحرارة تصير يعني مو كلش قوية مثل الفرن، فتاخذ شوية وقت. بس الحمد لله النتيجة طلعت كلش حلوة. هسه نقدر نخبط الكلير كود ونرشها ونخلص من عندها، وإن شاء الله تطلع النتيجة حلوة من دون أي سيلان أو مشاكل بالصبغ. وهاي المسدس ترسته ماي حتى إذا بيه صبغ ما ينشف الداخله. هسه بعد ما أخبط الكلير كود أنظفه حتى يكون جاهز نرش بيه الكلير. طبعا هاي بيها الدرجات اللي تخبط بيهن. هسه إذا نريد نخبط على هاي نستعمل هاي، بس أنا أحب أستعمل المسطرة هاي. هسه على مود نخبط تقريبا نص لتر على 4 كلير كود وهذا الهاردر والتنر، تطلع النتيجة 100% زينة واللي متعود عليها. لأن أهم شيء من تصبغ ولقيت الخبطة اللي تفيدك أنت وتصير 100% زينة استعملها دائما، لأن تكون أنت متعود عليها. طبعا هذا الكلير كود لازم تستعمل 2 على 1، بس قصدي يعني بشغلة التنر، لأنه أشوفه هو هذا المناسب وما يسيل عندي وتطلع النتيجة كلش حلوة. استعمل هذا الكلير كود وهذا الهاردر. التنر مو مشكلة يعني تستعمل ماركة ثانية، أنا استعمل هاي الماركة وعندي هواي من عندها فماكو مشكلة. وهاي هسه صار جاهز بسرعة، صار شفاف. هسه راح ارشها بالكلير كود، بس راح يصير طوز كلش هواي، فاصور لكم شوية ونوب نشوفكم النتيجة. وهاي كمل الصبغ والنتيجة طلعت كلش حلوة. طبعا ما شاء الله صار كلش زين، لمعته حلوة ومرتبة. هسه صار انقطاع جاهزات والامور كلها حلوة صارت. وهنا القناة صبغته كله، زائد هاي همينة صبغتها بالصبغ والكلير كود والشغلات هاي كلها عمود تكون قوة بيها. وبعدين ارجع لها اتيبها منها ونصبغها بالاسود مات على مود تصير مثل الاصلية. فالحمد لله هسه كملنا من شغلة الصبغ. هسه نشيل الجلاد نشد لها التايرات حتى نغسلها من الداخل ونضبطها على الاخير وتكون جاهزة للبيع. طبعا عندنا هنا مثل ما تشوفون هاي الشخوط هذا كله بالبوليش نقدر نوخره. وهاي خلصنا من الجلاد، وهنا كان الحز اللي هم مسوينه كله اختفى. ومثل ما تشوفون هذا طبعا هذا الاصلي، الصبغ مالها الاصلي. انا صبغت تقريبا لهنا وهنا الكلير، وهاي بس الطوز مالت الكلير. هسه همينه منه بولشه بعد ما تبين عندكم هاي الشخطه همينه الشغلات هاي كلها ان شاء الله نبولشها وتروح. بس قبل البوليش اكيد ضروري واحد يغسلها السياره وينظفها عدل قبل لا يبولش. بس اول شيء خلينا ننظف الجراج ونوم نشد التايرات. وهاي تنظف الجراج، يلا خلينا نشد التايرات ومن بعد نبدل دهن.
اوكي شباب، هسه كملنا التايرات وبعد نشد الراس الباتري انه بنبدلها الفلتر والدهن والشغلات هاي. بس هسه اذن خلنا نروح نصلي المغرب ونرجع نكمل الباقي. يلا شويه ونرجع لكم. هاي هسه خلينا نركب راس الباتري، بس قبل لا نشده بس هيك حكه هذا نظفه حتى نكون ضامنين انه دائما يكون الكهرباء نظيفه تجي وماكو اي اشكال بيها. طبعا شغله كلها سهله وخفيفه ما تاخذ لا وقت ولا هاي. حتى لو كان الباتري يعني ما بيه اي اشكال او الكهرباء ما بيها اي اشكال، بالعكس انت راح تسوي الجوده تكون افضل. تمام. هسه نبدل الفلتر، طبعا بيه هيك كليبسات منه. شوفوا طبعا وسخ. بس نبدل الجديد راح السيارة ترتاح ازيد ويصير العزم همين احسن. وهذا الجديد طبعا شوف الاصلي، وهذا مان فلتر طبعا افتر ماركت، بس شنو نفس الشيء. هذا يكون كلش غالي من الشركة، وهذا يكون شوية يعني سعر احسن. طبعا هاي الغطاء بس ترفعه حتى يصير اسهل من تعبي لها دهن. وهذا الدهن اللي هسه نازل هنا اكيد من يعبون، اذا تشوفون هم هنا صاير دهن يظل يطيح منه ومنه، وهم يسوي ريحه او خطوره هم على مود يحترق الدهن. فهذا الدهن اللي يحترق هم يسحب الهواء ويدخل السياره فتصير ريحه بيها مال دهن محروق. واكيد بعدين من اغسل السياره هم راح اغسل المحرك والغرفه هاي كلها، وان شاء الله تصير كلش حلوه. وهنا جوا نفتح هذا القبق على مود الصرة، وهذا القبق مال فلتر الدهن. هسه بدنا لمن هذا يفرغ الدهن على الاخر انه بنسد هاي الصرة، وبعدين نفتح هذا البيت مالت الفلتر. طبعا هذا حاولت احله بس قوي قوي فانسحق منه، بس مو مشكلة، هذا بس يصير مثل القبق على ما تطلع الدهن حتى ما يغرقك. بس هسه شو نسوي؟ لازم نفتح هذا كله مباشرة فينزل الدهن قبل بالسطل، فماكو اي مشكلة. بس هو دائما الالمنيوم والالمنيوم من ينشد ويظل دائما مشدود مثلا فترة كلش طويلة يقفل. طبعا هو إله عدة خاصة، يعني لقمة خاصة تكون إله، بس ما مشتريها لانه بها مرة اشتريت سيت كامل مال عدة سيارات ومو زين، يعني بسرعة فلت مننا وهم قام يسحق يعني. بس ان شاء الله نشتري عدة احسن من هذيك اللي كانت عندي مال فلاتر، تكون اصلية وزينة حتى نقدر نبدل الدهن بسهولة. طبعا المكان مالته مزعج مثل ما تشوفون، ركبت هاي ما قدرت يعني احل بيها. هسه راح افتح هذين البراغي ننزله شوية على مود اقدر احل البرغي هذا. طبعا هذا انا دربي كلش قوي مزعج، دائما هيك لازم نفتح هاي الغطاء كلها على مود اقدر اسيطر عليه. وهاي هسه نحل الفلتر. هسه حط طاسه صغيرونه هنا حتى ننزل الدهن بيه ونرجع. طبعا الفلتر حيل تعبان. طبعا اكو سيارات تجيلي الفلتر تكون ممصوص هيك
هيك صاير. ويقول لك مبدلين دهن، يبدلون دهن بس ما يبدلون الفلتر لأنه يكون صعب وهالشغلات. هاي مشكلة كلش كبيرة، ضروري تبدل الفلتر والدهن بنفس الوقت. بهاي الطريقة راح تحافظ على سيارتك وتطول من دون أي إشكالات. هسه هذا نطفه وأبدل هذا الواشر والنوب نشده. طبعا من أنا حطيت هاي التطوالة وضربتها بالشاكوش. يلا الحل، بس شنو كون حذر، دير بالك يعني مو بس تيجي وتدقها بالشاكوش والشغلات هاي، لازم تكون تعرف يعني ايش قد تتحمل وايش قد القوة مالتها. فإذا كانت كلش قوية وخطرة عليها انه تقدر تكسر شي بيها، عوفها، لازم تشتري اللقمة مالتها. وهاي بيت الفلتر صار جاهز، وهاي الفرق بالجديد والقديم. دائما حط دهن على الواشر على مود شنو من الشدة ما ينثلم. هاي هيك كافي. هسه نقدر نرجع الحبشكلات ونخلص. ما راح استعمل المحقان، راح اشوفكم الخبرة مالتي. بس راح اغرق المحرك كله. بسم الله. شوية ما غرقته، بس اول شي لحته زين، بس مو مشكلة راح اغسل المحرك. طبعا صوت شوية يصير قوي مال الطقطقة والشغلات هاي، من يتداور الدهن يرتاح المحرك. وهاي خلصنا من شغلة الدهن والفلتر. هسه نبدل الفلتر مالت الهواء داخل السيارة، الكوبيه فلتر، ونصفر السيرفيس مالها ونكتبها همينة بالكتاب مالها عمود نعرف انه مبدلين الدهن بالتاريخ والكيلومتر مالها وشغلات هاي. بس هسه شباب راح اروح للبيت، وان شاء الله باكر نرجع ونكمل الشغلات الباقية. قبل لا ارجع لكم حطونا لايك شير ومتابعة فضلا وليس امرا. تحياتي. صباح الخير، هلا والله بالشباب. هاي رجعنا لكم، وهسه راح نركب هاي القطعة والقطع هذنيج عمود ننزل السيارة. طبعا ما راح اقدر اكمل السيارة، بس اذا اجيب انا وياي عمال راح نكملها. فان شاء الله هسه شوية ويجون. قبل لا يجون خلينا نكمل هاي القطعة وهاي والجهة الثانية. بعد ما اركب هذين القطع لازم ننظف السيارة، مثل ما تشوفون هوسة صايرة، والفرشة هاي لازم تنكنس، والقدامي لازم تتلمع وتتنظف. يلا خلينا نبلش هنا. اول شيء نسد هذني بالسيليكون. بهاي الطريقة هسه بعد اي رطوبة اي مي يجي منها مثلا يدخل منها ما راح يدخل داخل الكنال، يعني داخل هاي الغرفة كلها او يدخل على الجنطة. ونوب نستعمل هذا مالتر الزنجار، هيولي رومس بوكس يسمونه. طبعا هذا مثل الدهن فراح ينتشر الداخل، فيكون دائما عازل. اذا صارت رطوبة هنا بهاي المكان كله او هاي المكان راح يكون عازل مرتب. هاي هسه تمام. طبعا شوفوا شلون شكله. هسه هذا من ينشف يصير كلش قوي وزين، يعني يكون عازل. مجربه هذا انا هواي يعني مرات بسيارات، يعني فعال كلش حلو، خاصة بداخل الكنالات، يعني داخل الغرف هاي بالبيبان بهيك اماكن. هلو. طبعا اجوا العمال. هلو. او ماي جاد. اسمع عمودي، او ماي جاد. يلا تعالوا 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 تعالوا. انت شو اسمك؟ كولين. انت كولين اسمك؟ شو اسمك؟ حركات. لا مو حركات. انت شو اسمك؟ كولين. انت كولين. هاي هي. انت شو اسمك؟ كيان. كيانو. انت؟ حسين. حسين. طبعا دعامية مال حسين كلها مفلشة. شوفهم دعاميتك بابا. ايه. طبعا عيد ميلاد حسوني يوم 12، فكتبوا له بالتعليقات كل عام وانت بخير وايامك سعيدة. هاي هاي. طبعا هسه الشلة اجوا. قبل لا اكمل الشغلة هاي، بس راح اكملها
وهم راح يبلشون بالسيارة داخلها ينظفونها ويرتبونها. اوكي تمام. ايش قد الساعة مالتكم؟ ساعة مالتنا ايش قد تريدون بفلوس بالساعة؟ هيك. اوه انت تريد هيك؟ أنا أريد تي. انت همتي؟ انت ايش قد تريد؟ فيك. ها؟ ايش قد تريد فلوس انت؟ فلوس. ايش قد تريد فلوس؟ لا قطة. هوني أختي. قطة؟ يلا تي يعني 100. هو اختار قطة هوني تي. لا كلكم تي. يلا ها هي اتفقنا وياهم على السعر، فيلا خلي يبلشون تنظيف. لا اللي بعد. لا هيك الطمع يصير. يلا هسه دني الشغلات كلهن طلعهن الاوراق. هاي الاوراق سطرهن كلهن عدل. هنا مثلا سطرهن على مود بعدين نشيلهن نحطهن هنا. اوكي يلا حمودي كضها انت، مو تحطها بالقاع بابا، دير بالك مو تطيح. اي عافيه ليدي. وهسه شباب نحط هذا الزفت هنا داير ما داير. هاي اوقف باباتي. هاي حط بحر. طبعا هذا راح يصير مثل القازقت يعني. ها بابا. اي بابا هذا راح يصير مثل القازقت لان هسه من نكبسها عليه ما راح يدخل مي. هاي. اي محمد اعطيني تعال هاي. اوقف خلي. حط هاي. اي هسه حط هاي اصبر لي. حط. اي حط بابا. وخر بابا. ما حط. اي هسه نركب هذني هنا يا شباب. اصبر بابا. اوكي بعد وحده بعد وحده اصبر لي. وهاي هسه اخر وحده شباب. طبعا من نكبسها راح يطلع الزفت منا ومنا، فراح يكون همينه عازل، فرشيناها من هاي الماده من جوا والزفت منا. اوكي ما تحطها. تريد تحطها؟ يلا حطها وياي. لا أنا. يلا اصبر حمودي. يلا حمودي عافيه هيك. اي بابا شو طالع حربانة انت اشتريت هاي اي وصبغتها؟ اي هاي تمام حمودي. تمام. هسه نشد لها براغي منا ومنا. هنا اي ها لقيتها. اي بابا. وين لقيتها هاي؟ ها نشد زين. ايه تمام. كله زين. سويت زين يعني. وهاي شباب شوف شلون النتيجة صارت كلش حلوة ومرتبة من دون غلطة. ايه هسه هاي كانت حربانة وبابا اشترى هاي وصبغها وساعة ركبوا هنا وانا علقت حد اللي. هسه نشد هاي القطعة هاي. هاك. اي تعال حمودي. هاي هسه نركبها هنا. وهاي الجهة هسه صارت كاملة. هسه نشد الجهة الثانية. طبعا هذا بس وساخة بعدين نغسلها يطلع اللون مالها. وهاي هسه كملت. طبعا بعدين بعد ما اكمل مثل ما قلت لكم اطيبها من هنا، وهذا اصبغها بالاسود. ومثل ما تشوفون ذني القباقه اللي شلعتهن هذني كلهن راح اخليهن هسه مشلوعات. بعد ما زفتها من جوا النوب ارجع القباقه على مود هذا حتى ما يكون متعرض للرطوبه والزنجار. طبعا هاي القوطيه انا مستعملها بس الماده اللي جواها ماده خاصه. اذا تشوفون شوفوها مثل الدهن. هاي اللي داخلها لان انا اشتري دبات كبار فاعبي هاي على مود اقدر ارش بالمسدس الجديد. طبعا هذا مثل هذاك اللي عندي بس اشتريته على مود هاي الصوندا، لان اذا اشتري بس هاي الصوندا بحدها 200 او 300 كرون لقيتها بمحلات ثانيه يعني، بس هاي اشتريتها بالبيلتيمه هي والصوندا ب 150. وهيك صرنا مستعدين. شوفوا شلون الطريقه مالته. اوكي جاي يرجع الهواء بس خلنا نشد هاي. نحط الهاي التفلون على ما يصير تسريب ونجرب.
اوكي شباب، طبعا قصيت الصوندة لانه جاي يصير ضغط بالصوندة ويرجع الهواء لهنا. انا حاولت انقص الضغط والشغلات اللي هم كاتبينها من 2 إلى 4 بار اذا شد الصوندة، بس رغم ذلك نفس المشكلة. بس هسه شنو نسوي هيك، وهاي الصوندة على الاقل نقدر نرش منها ومنها ونغرقها. صار لي شيء نص ساعة بس احاول اخليها تشتغل. حتى حميته هذا صار حار، عم يصير بعد يعني يرطب اكثر او لين، يعني انه ما يكون قوي، ونفس المشكلة. وهاي هسه شحمت من جوا مثل ما تشوفون، اللي شحمته من هنا قام يطلع هسه من الفتحات اللي منها. فهاي باعتبار الشبع كلش هواي، فهذا كلش زين انه يظل يطلع منها. شوفوا فهاي الجهة هسه كملت. خلينا نسوي نفس الشيء بالجهة الثانية. تمام. هسه هاي هم جهزت مثل ما تشوفون. هاي من غرقتها، شو قام ينزل هسه الدهن منها ومنها. هيجي معناتها تأكدنا انه كل شيء غرق وصار زين. هسه بعد ما كملنا من الكنالات خلينا ننزل السيارة، وبعدين هاي شغلة الصبغ اللي نصبغه اللي قلت لكم عليه. بس اهم شيء خلينا ننظفها نلمحها شوية. وهاي هسه بعد ما نزلت السيارة نشد التايرات نضبهن عدل، وننفخ التايرات هم نتأكد من عدهن، والنوب نكمل الشغلات الباقية. وهاي هسه بعد ما نفخنا التايرات النوب نشدهن بالمومنت، عم نتأكد كل شيء مشدود بطريقة صحيحة. تمام. هسه بعد ما خلصنا النوب نفتح القفل هذا حتى السبرينج اللي موجودة هنا ما تظل مضغوطة وتخرب. وانا هسه بعد ما نشف هذا كله زين، صار له هسه تقريبا يومين. هسه نقدر نرشها بالمادة ونغسلها. بس قبل لا اغسلها الم الغراض كلها اللي جوا والمحها، وبعدين نقدر نغسلها حتى تكون جاهزة للبوليش. بعد ما لميت الوساخة اللي بالصندوق وكنسته بلشت امسح بماي وصابون حتى يكون جاهز للتلميع بعد ما اخلص كل شيء. بعد ما كملت من الكنس النوب ارجع بهذا المسدس يسمونه تورنادو، يضغط هواء كلش قوي ويا صابون، فراح يطلع لك الوساخه كلها اللي تكون بالفراش او جوا الفراش اللي حتى المكنسه ما تقدر تطلعها. فالطريقه مالته كلش حلوه وسعره تقريبا $50. وهاي الجنطه هسه كملت. خلينا ننظف هذا ونخلص من عنده، لانه شوف من قد ما واقفه معفن. حتى بعد ما نكمل ننظف هاي الوساخة النوب نلمع الباب من هنا همينه، ونلمع الداخل بالمادة، لأن هسه بس غسلتها واخرت الوساخة حتى نكون خالصين من هاي 100%. وهاي هسه الباب هم فركته وفركتها من جوا منه. طبعا هاي لحمت القاعدة مالتها ومن حطيت لها سيليكون من هذا الكلش قوي لمود بنت تنشف بعد ما يصير بها اي حركة. وهاي النتيجة هنا صارت همين كلش حلوة. هاي على مود بعدين من نغسل السيارة بالكامل وارش بالماء ما يحتاج افرك هنا، لانه بس شوية صابون يوقع لانه حاط صابون بهاي الطاسة. فهسه صارت تمام.
وهاي السيارة صارت جديدة من جوا، حتى ريحتها صارت كلش طيبة. شوف شلون صارت هسه مرتبة، حتى يعني تحس انه سيارة يعني جديدة، كانها ترتاح هسه من تطلع بيها مثلا وهيك نظيفة، تحس يعني بالسيارة. بس كانت هوسة ووسخة ومتربة. وحتى أنا هذا الصمغ اللي كان هنا شلعته، وهذاك هم اللي هناك شلعته. فهسه صارت من جوا 100%، والجنطة مالتها همين ترتبت. هسه اجى دور المحرك نغسله، وهمين لمعة النوب اسد البنيد، النوب نقدر نغسل السيارة ونلمع التايرات حتى تكون كاملة مكملة. وهسه صرنا جاهزين لغسل المحرك. طبعا نوخر هذا على مود اغسل المحرك من جوا، وبعدين نرجع الغطاء وهم نغسله من برا. هاي هسه خلي المادة شي 5 دقائق تشتغل براحتها، وبعدين نضخها بالعالي. بس دير بالكم من الكهربائيات، هذا عقل السيارة اللي فيوزات اللي هنا وهنا، وهذا العقل، فلازم تنتبه لهاي الشغلات وترشها بطريقة صحيح. واذا ما تعرف لا تغسل المحرك على مود ما تسوي مشكلة. وهذا المحرك ديزل فيتحمل ازيد اذا ترش عليه هنا، بس عندك السيارات البنزين اذا ترش على البلكات او هيك شي تخربط السيارة ما تشتغل عندك. هسه بعد ما رشيت المحرك ارشه بالهواء على مود نوخر اي رطوبة على الوايرات على الحساسات الشغلات هاي كلها. والنوب نغطي المحرك ونشغله على مود شوية يحمل المحرك يبخر كل رطوبة تظل تتبخر، ونخلص من هاي المشكلة. هسه نشف المحرك مثل ما شفتوا شغلتها، فتبخر كل الرطوبة تبخرت دار مدار المحرك. هسه نقدر نلمعها. وضروري من ترش المحرك، انا رشيت هيك يعني الماء، حاول على القبق هيك مو منها هيك، وكذلك بالجهة الثانية والاماكن هاي مثلا مالت الكهرباء حاول يعني ما تدخل الماء هيك يعني بالفيشة مباشرة. وهاي غرفة المحرك طلعت كلش حلوة ومرتبة. طبعا غرقتها بالمادة على مود يتشبع البلاستيك وتظل اللمعة مالتها هيك حلوة. هسه بعد ما خلصنا من المحرك النوب نرش السيارة. طبعا هاي المادة مركزة مخليها قوية تصير نرش بيها التايرات. بس السيارة لازم نخبطها بهذا مال الصابون، لان هاي كلش قوية السيتروس. ما تشوفون بسرعة صار جوزي يعني جاي يحرق الوساخة. شوف شلون يطيح الوساخة من التاير. فهاي كل المادات اللي حاطينها على التايرات مثلا مال تلميع اي شيء يطيح. هسه نبلش نرش التايرات اول شيء على مود ما ينشف عليهن. طبعا هذول الفلقات زينات نظيفة يعني ما يحتاج الاسيد ويل كلينر على مود تطلع اللمعة ازيد، لانه هذا نيتشه بس يعني اذا كان زنجار من البريكات تقدر تستعمله تطلع لك النتيجة كلش حلوة. بس هسه لا ما يحتاج لان هو اصلا الفلق نظيف. طبعا الاسبوع الماضي انباعت هاي السيارة ب 88,729 كرون. طبعا سيارتي ماشية 170,000، وهذا من السيارات اللي باقيات بفئتها. فكتبوا لي بالتعليقات هل سيارتي تسوى 90,000 كرون بعد ما صارت سيارة كلش حلوة ومرتبة.
وهاي التويوتا انغسلت وكملت. خلنا نكمل اخر لمسات وارجع لكم، بس قبل لا ارجع لكم لا تنسونا باللايك والشير والمتابعه اذا عجبكم هذا المحتوى، وان شاء الله جاي لكم بالمزيد السيارات الحلوه والشغلات اللي لازم ما تفوتكم.